معلوم شوي هردو معلوم. اردو معلوم. شوف شوف بكري بكري معلوم. बकरी है कि नहीं मारी के सदी है मुई के नहीं। والله شغل مشان انت. ये कहते बकरी में के नहीं मोए है बकरी मार के। बकरी है है। كانا كانا معلوم بكري كانا. वो दिक्कत है वो मलाई दिक्कत है। متروس ولا لا؟ वो खाया खाया नो में छक्का ठीक है मेरा। छक्का थी वो। छक्का तेरे वो मेरे साथ। कौन मखलूक है भाई? छक्का ठीक है। ओए क्यों नहीं? ارباب مالك ارباب. अरबाब तार अरबाब तार सबर सबर मतलब बाप। السلام عليكم. वालेकुम अस्सलाम। شو سويك نفر؟ ليش ما في بطل باب؟ અરબાબ બેઠું છે। شو في؟ બેઠું છે અરબાબ। يعني ما في شغل؟ શુકર અરબાબ શુકર ના દબાર આવે કરી આગે वो જના। شوف شوف بكري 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 معلوم. હરી હરી। وين نفر ثاني؟ હરી હરી રાત કરું હરી અરબાબ બે અરબાબ બે। شو هذا؟ هذا ما في شيء بيبي. انا شو قل مشان انت وين ثاني نفر وين؟ ادمي ادمي معلوم. وين؟ آدمي آدمي في وايد هلا. وين؟ هلا هلا. هلا طلع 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 اطلع. وين ثاني نفر؟ من مين؟ क्या क्या अरबाब क्या बोलता है? باي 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 باي. अरबाब नो नेट कितनी अरबाब? شو؟ नेट नेट। أرباب बैठो बैठो अरबाब नेट। سبحان الله سبحان الله نفر ما في شغل ادرس بس هو مسكرة مشان ارباب صح؟ نام بدو झगड़ा कितनी चुप करो हाली वो घर اسكت. में شو قل انا مشان انت حالك شو ركب انت؟ इतने से هذا ठंड थी बारिश थी बारिश बारिश। شو بار شو بار في؟ هذا वो पाला वो सब्जी भी। سبحان الله سبحان الله क्या ما في شغل. वो नहीं क्या मैंने सब्जी। टोपी है टोपी। ए, टोपी टोपी। يعني سفرة سفرة كويس. हाँ हाँ سفرة. हाँ हाँ हाँ। ايوه ليش هذا نفر شو في هذا مشكلة ولا شو؟ هذا يو نرجع بدنا خوف خوف هذا خوف. سبحان الله سبحان الله. تو مي مي اجلس اجلس. ليش انا ارباب مال انت ليش انت ما في شغل؟ شو غنم مالنا بوش مالنا خيل مالنا أربعة نفر ثلاثة نفر اجلس مني واخذي أربعة روح واحد تاكل شكريا واحد تاكل منك. اجلس क्या ارباب दे दे में ना। اجلس ارباب. يعني انت ما في شغل ما في مشكلة انا الحين جواز مال انت الحين روح. क्या था भाई अरबाब क्या है? वो मन उठा रहा था क्या नहीं होने होने यार ये شو الحين انت شو شغل مال انت يلا برش شو برش حشيش. يلا يلا اطلع. اجلس ارباب اجلس. سبحان الله ليش نفر ما في شغل مسكرة مشان ارباب؟ انت مسكرة مشان انا؟ ما في مشكله ما في مشكله ارباب. ليش؟ كلام معلوم ما زياده عربي شوي شوي كلام. هردو معلوم شوي هردو معلوم. اردو معلوم. شوف شوف بكري بكري معلوم. बकरी है कि नहीं मारी के सदी है नहीं कि नहीं। سبحان الله شغل مشان انت. क्या था भाई? ये कहते बकरी में के नहीं मोए है बकरी मारी के। बकरी है है। كانا كانا معلوم بكري كانا. वो दिक्कत है वो मरे दिक्कत है। متروس ولا لا؟ वो खाया खाया नो में। نوم نوم انا نوم. قال ما ياكل مك مالنا انت اكل مك مالنا ولا شو؟ क्या था भाई? ها؟ شو هذا شو هذا؟ هذا بارد بارد بارد. ليش انت ما خبرنا جبت لك مشان انت؟ انت خجول هربان ما جبت. الله يسمع سبحان الله انا ما يقول خجول انا اجيب انا اقول انت هذا ارباب انت خبر. راكب هذا شوف حرف. لا على خلي ولا شوف يا هذا شو هذا؟ لا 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 سوي تشيك سوي تشيك سوي تشيك. يعني انت ما لي شغل خلي هذا. क्या था भाई? मैं रखना पे टोपी घर में वो ठंडी। تعال تعال يا ريال تعال قدام تعال. تعال خلي خلي خوف خوف هذا ارباب ارباب. شو خوف؟ اوه هذا بچه هذا بچه خوف. سبحان الله انت مسكرة مشان اربعة وقتي أربعة. شو ليش ما يخبر مشان انت مسؤول ولا انا؟ عندنا رقم مسؤول مشان انت خلي هذا نظرة مالك شو تريد انت؟ صبر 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 صبر. ها هذا انت دقيقة صبر. ايوه إذا هذا أكيد. ايوه هذا ها هذا ركب هذا هذا صبر. أكيد أكيد. صبر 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 چپ چپ من سيچ قد چپ چپ. एक घंटे ना पे देखू ना मरे सब खाने खाने यो अच्छा चंगा अच्छा है। यो करसी अंधा थी जीवन। أيوة अंधा। لا لا انا ما اريد هذا. انا ما اريد. لا ايه بودرك. خلي ولي هذا خلي جيب بالنا نظرة. ए खा खा। خلي ريال خلي جيب. صبر صبر انا احنا نكلم شرطة. ارباب ارباب. جندل مشان ارباب. इधर करो। अरबाब बकरे तेरे को आशीष दे दो। अरबाब वार रेत में नहीं। شو انا اقول يا بكري كاجم دو كاجم دو شو هذا كلام؟ ايوه मेरा बात सुनो, उर्दू मालूम? पठा شوي شوي मालूम ما कोई في मालूम? हाँ। अय्यो। अरबाब ايوه ये बोलता है हम लोग का बच्चा छोटा छोटा इतना। थोड़ा बड़ा कर इतना। बड़े बड़े बड़े। एक दिन इतने कुत्ते ने गुलाब ना साला बच्चे इतने। يعني شو واحد انا ما يصير كلام مالتي يا رجل صبر كنتي اسكت معلوم، شوي صبر كنتي. شوي صبر. شو حالي اقول حالي شكل انت تقول حالي شكل شو ए, يعني चीकू حال؟ चीकू जाकर बिना चीकू भी। ايوه بچه يعني بچه। How how मालूम। पुट भी है ना ये गलत गलत। انا قلب। पुत्र मरे सी ना। لا لا هو يقول حاول قلب। لا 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 لا। صبر انت مسكره مش انا لا، لا، ليش هو قلب شرطه؟ हाँ रखवाए नाम रात को छोड़ दे खा खाने की चिपा वैसी। شو يقول انا ما يتكلم؟ तनखा दे। बच्चा बच्चा ना बच्चा। बच्चा पुत्र खाने की। ما ما كلام ما في तब तक तो हुआ खखर को मटाना मार चुप आगे उठ रहा चुप जिन से पुट कुछ झगड़ा कर। तेरे बुक में से मेरे अरबाब। वला बार करे वो खखर फिजी भी चुप करूंगा। आह ली तेनो। يعني شو حالنا في هذا كلام। माश माश माश। बाबा, सब- तनखा तनखा। هذا كلام فلوسي فلوسي। شو فلوسي मालूम؟ شو فلوسي؟ فلوسي نقم पैसे पैसे। فلوس صبر هاي شو يعني؟ يعني هذا شو؟ पैसा पैसा। هذا पाकिस्तान रीत में गई शबा शरीफ रीत में गई है ज्यादा। هذا يعني هذا كم درهم مالي باكستاني؟ هذا रुपये रुपये هذا 50 रुपये। شو؟ 50 50। يعني 50 درهم 50 रुपए। مالي باكستاني 50 درهم۔ हाँ हाँ पाकिस्तानी 50। ايوه انا ممكن انت تسوي استلسام ولا كم هلا شاكي؟ एक ने 50 क्या है? अगे कितने 50 50 50। 50। لا انا اول كلام عشان انت حالة اثنين نفر جديد صح؟ हाँ हाँ। انت في وقت قديم۔ ها. انت كم يحتبك ماشي مالي هو نفر؟ هذا ماشي الف الف۔ ليش؟ هذا مشكلة۔ انا شو اقول مشان انت انا اقول له انا حتى وحبات 700 واحد نفر راشد مالي هو۔ वो साले मां 700 आखे क्या हजार रुपए? आखे सब बार खखर को वठना मार चुप मस्त चुप करे सुमू। तुमने बोला उर्दू मालूम? لا عربي عربي شوي عربي معلوم ما في معلوم عربي۔ इतना खबर। ايوه۔ هذا كم؟ 100۔ 10 रुपए। لا۔ ألف أيوة 1 100 2 3 4 5 6 7 8 9 10۔ 10۔ أيوة۔ هذا كم؟ ألف۔ لا لا هذا 100 100 100۔ 100۔ هذا كم؟ 200۔ هذا راشن۔ لا لا أنا أقول مشان السوق الأول مشان أنت۔ ها۔ أنا استفاق۔ ها۔ أنا أقول أنا حتى 700 راشن مشان نفر۔ वो भेजा है कुटे नहीं कुटन दे। क्या आते पे? شو بارع شو بارع شو يعني شو بارع شو كلام؟ هذا كلام فلوسي पैसे पैसे۔ ऐसा काम नहीं मांगते मुल्क में। क्या आते पे? मुल्क में। خلاص انا اجيب نفر بكره وانا بكره نفر انت تصرف۔ لا، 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 لا هذا عيب خلي درس مالك هذا عيب۔ इतना सवाल तो चला عيب هذا भेजा۔ خلي هذا مالنا عيب هذا انت ما في معلوم۔ क्या काला सा। भाई ये बंदूक है। क्या कि निकाले थे? एक बड़ा स्पीकर है मसीह तरह इतना जोर से आने का दिमाग में पानी شو سبيكر ماني يعني هذا كلام انت أيوة. बैटरी स्लो कर। चुप कर ना मुराद क्यों मर गई है? اسكت هذا نفر زياده خرامي انا معلوم هذا نفر ان ما في تمام هذا ولا شيء۔ كله۔ ليش انت خبر هذا شيء حاوي حاوي لو شو هذا الكلام؟ هذا كل كلام في داخل البلاد مالنا۔ कर रही है। موت موت كلش موت كلام۔ ليش؟ اكل ما في۔ خلي انا ما في مسؤول مالك كلام مالك هو۔ اول موت كلام الين موت نفراد اكل ما في۔ बैठे बैठे। هذا مالي انا ما في مسؤول أنا اول كلام مشان انت۔ شباب شريف में नहीं ज्यादा۔ شو زاد انا ما عندي هو سوى زياده۔ انت سبي आती हदिया۔ ما في مشكله علي- انا علي حطيت كلام على 20 درهم 20 درهم معلوم؟ नहीं मेरे को भी याद है ये नहीं ना كلام मालूम۔ ايوه۔ هذا نفراد خبر۔ ايه۔ आती माश۔ ايوه۔ انت ماش ما ياتي۔ آه. انا मेरे داخل شرطه۔ ايوه۔ شرطه में جوز مشان انت۔ يعني شو شرطه شو شرطه؟ انا كبر شرطه هذا ارباب ما في زين هذا ما لنا عقل حق۔ انا حتى انا ما يقول انا ما انا سوى قول۔ ليش حتى انت تقول هلا الف؟ الف انا ما اعطي اتفاق مشان انت اول انا اقول لا۔ 700 ما عندك 6 महीने راشد۔ ठीक है तनख्वाह कटी कितना شهر कितने يقول خلاص۔ 6 महीने ठीक है। كم سنه انا نفر يجي؟ कितने महीने दिए ना؟ 6 महीने ठीक है। 6 شهر 6 شهر خلاص هذا 5۔ ايوه۔ واحد رقم 7 7 كم؟ 16۔ 6 شهر 6 ألف 6 ألف هذا 6 ألف 12 ألف ريت انت ريت أتي ولا ما يأتي؟ انا عادي 3 شهر نفر مال انت فلوس حقي مشان حق مال هو ليش انت ما اعطيت؟ كم؟ وحتى انا ثلاثة ثلاثة. كنا مراد بيمانا كده الثاني. صبر صبر يا رجال، انت ما في موجود صح؟ اول انت ما يرى منك، انا حيجي مني خبر خبر اثنين خبر نفر. ارباب شباب شوي خبر. أرباب ثلاثة بيمانا. انت اجلس، انت اجلس، انت اجلس. زين زين، تعال. كافي كافي جوا، كافي جوا. ليش نفر كذاب؟ هذا نفر مجنون والله. شوف. पता नहीं क्या हाल है पंजी पंजी। صبر صبر، نانگ راک کندر پوٹ سان گيتي پاوي سي। سبحان الله. ओ अरबाब। आज कुटका देना मैं ये पैसे नहीं देना आज। ओ अरबाब। نعم. ارباب کو تکڑے ہوں۔ ارباب واحد ركب، واحد ركب، هذا كف، هذا ما يجي يسكت، ركب كف. خبر انت ركب، انا ما ركب، ايه مشاري انا. اصل تمام صحيح ہے، چپ کر بھائی۔ पैसे ले छी। پھر سنگ نامر دے دیو۔ ايه نعم محمد. نعم. انت سوى كده في شهر مال نفر ولا كم شهر شغل؟ انا ما في كتاب. ليش؟ انا عليه روبرا، ما في روبرا، انا بند باب مال الغرفه. يعني كيف بند انت غرفه؟ انت عطي 6 شهر فلوس ولا انا خلي مني على طول مشان انت بعدين بيجي معلوم مني خارجي كيف يجي مسكين كيف. يعني انت قدرت على مشان طول. ارباب؟ اه. سبحان الله. يا هذا سبحان لا لا الله. الا ارباب ما في. صبر، انا اجيب فلوس مشان انت. اه فلوس جبنا. ايوه. يلا فلوس جبنا. يعني 3 شهر ما تجيب زياده، انت ما في بكر نظر ركب هذا سكه شو مشان انا والله. أعطي فلوس बकरी مشان बकरी انت. है ओए। وين نروح لين؟ انا لو اجيب فلوس مشان انت. يلا جيب ما فلوس. في क्या مشكله. था पे? کیا کہنا پہ ارباب؟ تڑی دیتی میں پیسے جانے تو بند کی بیٹھ ہوئی، یعنی پیسے دیسی۔ देसी। محمد محمد خبر نفر ما يريد جنجال، انا حتى هاك مالي هو. آپ پیسے جانے تو زين. ٹوپی میں دیر کو نہیں۔ صبر. ٹوپی میں بھی لوہے دی ساری۔ انا मार جلدی چاوی۔ बाद شوف، انا احترام مشان انت محمد، انت ما في رجال احترام، نفر وايد. أنت خبر، صبر أنت صبر. خبر. اسم كلام مالنا. اه. شوف، خلي خلي، يعني انت ما في فلوس انت اول؟ انا أنت ما شو؟ انا تنين شهر فيه. لا، انت ما شو فلوس، فلوس مال حيجي تمسك. اه انت اجلس. شوي تاخذ، شوي تاخذ، انا حتى هاك مالي نفر. میں 6000 متعلق انا. هذا الف مالي انت اول، انا خبر ماش مالي انت. شكرا صح؟ ارباب شكرا. तेरे 1000 ते सारे कितनी؟ وين انت بين انت؟ هذا كم الف صح؟ حتى هذا نفر. نہ نہ، میں 1000 کا نہیں گندا۔ اے بھیج۔ نہ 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 نہ، 5000 6000 تنخواہ تھی کہ عشان فلوس عليه ما في زياده، بكره ولا انا عندي حتى هاك مالي هو. میں کہ نہیں ما گندا۔ في مشكله، انا اول اتفاق. نہ نہ نہ۔ خلي هذا 700 ماش مالي واحد انت سنة ارباب مشان ارباب هو. اترام۔ نہ نہ، میں کہ نہیں گندا۔ امسك، انا حتى بار حتى میں کٹے دے دینا۔ ہاں۔ کٹے نہیں۔ دروازہ بند ہے۔ 700 مشان انت. دروازہ بند ہے۔ सबानिया। أيوة. बाकी बाकी कितने؟ شوف اخي. وين مرادو پیسے گنو گڈا دادی تی بیٹھو خالی در ایسے۔ جی، میں باقی کٹے سے گن تو اپنا ہزار گن تے۔ ना ना साईं कुटे तुम्हारा बाप। کٹے سے تو ہزار۔ अच्छा कुटे नो। چپ۔ شو قول؟ هذا كلام ارباب زين. ايوه. میں تو سیدھا نہ تے کٹن دے پیچھے میں اجلس۔ شو قول هذا نفر سو خلى اجلس مشان. اجلس اجلس۔ ايوه. हां। هذا نفرات خبر۔ اه. पैसा पूरा अरबाब। देना। ارباب کو آگ بند ویندن، پیسے بھیجن ونجن۔ هذا خبر۔ آه. انا رو داخل المدينه۔ ايوه. ترج فلوس۔ ايوه. بيجي رجع۔ خلاص، انا حتى الف. گاڑی बाकी دی کہاں، گاڑی کہاں؟ وين ردها غار سمجھ میں دی۔ شو رجع؟ هذا يعني انت زين۔ ايوه. ايه بدي بني پیسے۔ احترام مشان ارباب. اه احترام، الحمد لله. ايوه. هذا نفرات خبر، انا رو داخل المدينه ترج فلوس۔ آه. سياره مال انت وين يعطي سياره انا رو. لا، امشي ما يروح تاكسي ما في. پندھنی وين سکدے۔ شوف انت. پرے پرے۔ بعيد بعيد يقول امشي۔ شو يقول هذا نفر؟ انا ما في معلومات، انت عربي ما في معلومات كم صار. قول لي هذا امشي بعيد دون۔ خلي له، خلي يمشي. क्या था पे टूर दे से असा पेरे दर्द। ايه بيرك مني۔ انت لا لا، صبر محمد، انت ري جنجال ولا ري شغل، خبر مشان انا. ہن رات کی رے ونجو، سا رات رستہ کن پتہ۔ نام مراد ہو تو چپ تے کرو جن تو سا بابا لیکن۔ انت علي ركع ركع هذا مو كمان، انت هذا خلي هذا مني ركع كلام زين. اي هذا مالنا۔ بس بس ماشي۔ بس۔ انا شو نزل۔ هذا؟ شو هذا شكل مالي؟ هذا يقول على ارباب زين زين۔ پیسے ہی کو دیوں ارباب کو پیسے بھیج چھڑے۔ अरबाब को। شوف شوف، هذا نفر زياده خرامي مالي انت، صبر. هذا هذا زياده ليش خبر؟ هذا كلام عيب عيب، هذا شكل ما يقول۔ पैसे भेजन ओए। يعني عيب، هو شو يقول مشان هو خبر. انت كلام ليش ما ركب داخل المخ مال الكلام؟ انت ركب شوي خبر كلام ركب داخل المخ. كلم سوا، انا روح، انا في تاخير كم سنه، ممكن 2 سنه 3 سنه يجي تاخذ. انت صبر فيه ولا ما فيه؟ انا اروح دوام. صبر صبر، انت صبر فيه؟ ايوه. صبر فيه، صبر انت اسكت بس أيوة. شوف شوف. زين. بند فم بند، ها صبر. وڃان پيو ته ڳالهه ٻڌو. ها ڏٺو ۽ مان ويندا پيا. چئن هزار ڪونه ڪٿي اهو اڳي ککر ڪونه. اسان هڪ پنڌ ويندو پنڌ ويندو پنڌ ويندو ڪيا ڪرون ماش ماش. خلاص. خلاص هذا شيل اثنين شهر مشاني. آمنا دلو. زين محمد انت كم باقي؟ تعال تعال محمد تعال شوي تعال تعال تعال. شوف هذا اثنين شهر انا حاطي معك. زين هذا مالي انت. شكرا ارباب شكرا. انا اعطي 1000 مشان انت. انا اعطي عمر طويل. ها 700 هاتي مشان هو يعني 4 4 महीना बाकी है. 100 هاتي مشان هو 1400 هاتي مشان هو صح؟ يعني اثنين شهر خلاص مشان انت مشان هذا نفر باقي كم في سوى كتب ورا بكره انا هاتي مشان انت صار مشان نفر. زين ما في مشكله. شو هذا؟ ارباب پیسے پین ارباب دے. شو هذا؟ اول زاد مشان هذا نفر. اے نه مرادو اے هن عربي इना को तुसां गुस्सा करसो ते हथो गुस्सा करन हिना दे दिमाग च ॻाल्हि मिलावण वॾा मुश्किल कम है। सबर करो थोड़ा तक पाकिस्तान अबे ना घर ना समझो। ए अरबी वे कितने देर कर करसे इहो केनी जो रब सबर करसे इहो अरबी है बाकी तुम के बकर ले भी अरबी है। भेद है बाकी। عربي عربي شو هذا يعني؟ ارباب هذا كلام. ايوه انا خبر पैसे फिर जो तो कर ना पाकिस्तान पाकिस्तान समझ बैठो। ए हमारा ते बद बद सटे सटे 10 साल के बैठो। في ماي في باقي ماي ولا ما في؟ ماي ما في انا ماي ما ذات مشان سبحان الله ليش؟ انت مشكله هنا. حتى انا فلوس هذا نفر هذا نفر. انا ما انت ارباب انت مسافر شرب ماي هذا ليش انت تشرب هذا مسكين شرب. माई माई नहीं है. نبر هذا المكمل. ماي कितना है؟ माई कितना है? माई هذا نفرات. मैं कितना है? माई कितना है? माई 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 आ पे. मैं कितना है? ना मर्दो पानी को आधा पे। अच्छा, माई पानी किथा को। है? अच्छा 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 माई انت في شيبه لها ترى مشان انت نفر زين انا راكب مشان ترى داخل مدينه. ايه ايه زين كوني ايه كوني كل مصيبه. شيء زين. क्या था पे? वो आधा में अगे तू बुढ़ा ही। मैं बुढ़ा थी गया। इसमें हम चुप करो मैं समझाया। समझा شو समझा. هذا نفر؟ انا كلام. ايوه هذا نفرات كبر. ايوه ارباب في زين. ايوه شغل ماله في زين. ما شاء الله. غنم في زين. جزاك الله. انت ولد فيه؟ ايوه والولد مالي في زين. ايوه يعني انت شو في؟ الحمد لله. كل شيء مالي زين. ايوه يعني بلاد مال هي زين. ايوه ما لنا بلاد في مسكينة زيادة. ايوه خبر الباب. ايوه اتي هذا كندورة. ايوه اتي هذا نزارة. هذا كلش ليش بيري ده انت ليش؟ معلوم هذا خادي نمرات هذا يجي ارباب ورا كيف وين داخل كندورة من ارباب ارباب شو بياتي له؟ سبحان الله. انا حتى ما بعد كيف هو بلاد بيت داخل مالنا بيت في مشكل بعد. سيارة مال انت متروس؟ سيارة ما في شيء مالنا شو بالحين؟ انت الحين ما في مالون داخل الامارات كم غالي في سامان؟ صح انت ما صح في مالون؟ لكن ما لنا بلاد. انت في باكستان باكستان مالو باكستان كم شهر رو نفر مسكين في انا مالو. هذا شباز شريف شباز شريف يجي الحين. पाकिस्तान कुकड़ मालूम कुकड़ دجاج دجاج. دجاج. हाँ, أيوة. वो दिया ये भी है कि ايوه कुकुड़ मंगदा पे. वही नाम मुरादा समझ में ए भेद नहीं समझना कुछ मार। طلع طلع برا نفر هاي طلع برا سوى كلام انت نفر زين انا واجد انت زين. هاي भाई भाई مشكور ارباب مشكور. سبحان اسمع الله. اسمع كلام. هذا نفر ما يصير. कुकड़ भी هذا دجاج भी دجاج भी شو هاي هاي اسمه؟ دياي دياي. हाँ دياي. ايوه هذا داخل باكستان. ايوه هذا كم؟ 500 وين؟ 5000. 5000 ألف. سبحان الله واحد 5000 ألف دجاج داخل باكستان. استغفر الله ربي استغفر الله ربي. معلوم؟ ايوه انت يجي باكستاني جي معلوم كيف في منك غالي سامان. डॉलर डॉलर 10 डॉलर. دولار معلوم؟ ايوه डॉलर डॉलर. 300 روبي 350 20 درهم. पेट्रोल انا انا هاتي يا محمد صابر انا هاتي حالة पेट्रोल दस रुपये पाकिस्तान का वजीर आजम में सजी साइड छोड़ صبر انا هاتي 2000 مشان انت الحين. انا كم حبه مالي باكستاني كم هي؟ अब्बा क्या؟ كم فلوسي مالي باكستاني؟ هذا يعني انت ترش بلاد. दो कुकुड़ मिल سنين اثنين دجاج اثنين هسل هسل. اثنين ليه ما يصير؟ وين وين مل هسل هسل. حسن. कुकड़ी मंगदा पे अरबाब. हाँ हाँ. कुकड़ी मंगदा. هذا ناخذ مره انا نروح بكره ورا بكره انا هيجي ان شاء الله. ارباب اسمع كلام. बुखार. انت عربي كلش معلوم. ايوه. انت عربي كلش كيف ترتيب؟ نفر قديم ما في تلا. صح. الحين انا قديم في انت تكليف ما يجي صح؟ صح. هذا نمرات جديد، هذا زيادة مصيبت. أري गिरगिर वो كلام ما يجي معلوم. سوى تعليم مشان هو أنا خبر. أنا أسوي تعليم وكل يوم شوف هذا تليفون، شوف مرة ما أسوي تعليم. أنت تقول ممكن أنا على شهر ولا ثاني شهر أنا ربي لا بعد نفر أكل مكمل. بعدين حسب فينا. بس بعدين أقول مشان هو أنت تقول لا لا، ما في ضرب، أنت ما في معلوم، ما في ضرب. والله أنت خرامي زيادة، أنا مالي أنت خرامي نفر ما تعليم مشان صح؟ तुसां को जेको सीधा समझे वो गंदा है، जेको उबता समझे वो सही है। अना कलाम ये को अरबी की था ये तो रेड है दूहे मैं समझ रहा है। أنا كلام يوم انت يجي داخل الأسبوع. أيوة. حسن ركب داخل السيارة. أيوة. ما في ذنب نفر. هذا شرطة بيجبز مشان انت هذا قانون في قوي زيادة. انت ما يقول انا في عرب شرطة ما بيجبز، سيدا بيجبز. سبحان الله. بعدين انت ركب داخل يد حسن على شكل داخل جديد. أيوة. بعدين يجي خوف، يجي أربي سنة معلوم. أيوة. بعدين شغل تسوي مزبوط. يعني هذا ما يقدر يزور، بس هو حاجة خوف مش نفر. كيف هذا بي؟ أنت خوف ما في ضرب، انت ضرب نفرات لو داخل شرطة، شرطة بسيطة جبل مشان انت. صح. معلوم؟ يعني على ما في عربي ما قوي. عربي ما في معلوم ولا كيف رو سوى هذا ولا شو كلام. ओए भेड़ा है समझावण दियो ए तो सड़ी कहते हैं भेड़ आ गए तू सजे है। को पता है कि नहीं؟ रात 12 बजे को तो आए الساعة 12 في الليل، وين لو نفرات؟ خلي له انا حتى حاكم عليه فلوس هذه انا ما هتي بلا سوى. انت هذه فلوس ما في يشتري نفرات، هذا الساعة 12 وين ولن؟ استري منگدا پے ارباب، استري منگدا پے. خلي انا لا لا شغل شغل شغل. اوه. لا يا استري. استري. شغل معلوم. صبر صبر. استري وين منگدا پے ارباب. تم भी صبر كده 5 منट. ها؟ صبر भी. كاني. شو صبر؟ صبر معلوم صبر. اه. صبر. صابر صابر. पाकिस्तानी कुठे सो तुसा? हाँ? ना मर्द शुद्ध बदल. पैसे नहीं ए देना। सना पे। पासपोर्ट में से चाहिए जैसे भेज इसमें। سوى كلام انا اروح عليه في زياده مخالفه مال. ارباب باسبورت باسبورت. انت شرب قهوه مخي جي بارد. وين قهوه؟ ما في قهوه. هو انت داخل سياره ما يجي. تو منگدا. سياره مالنا. وای قوم كل مقدر قهوه قهوه بين البال. خبر خبر هذا نفر. او يا احمد احمد خبر هذا نفر. تو ارباب هذا. بطل سياره مالنا في طرف مالي حاله مني سوى قهوه فنجان اثنين جيب. एक को कश दा पता की नहीं. कित मैं चाहते उस्ताद थे को कुठे देर ना करते, मैं बैठा तू बच्चा पे هذا نفر انت خلي. ايوه. هذا نفر له من كثر سياره مال انت بعدين مشكل. صح. هذا نفر جديد ثاني مخ ما في هذا نفر. क्या है बे؟ गाड़ी देना। वो गाड़ी नहीं देना है ने गावा मालूम है कोड़ा है वो पीने ने दिमाग जाते आवे ने ते दिमाग हिल में जाऊं। दिमाग हिले पे। हाय दिमाग हिले। मालूम। خلاص محمد، انا ما عندي هذا وقت زياده، انا الحين روح بكره انا هي. को मारूं. خلاص انا روح، سلام صباح محمد. زين زين. زين. خلاص خلاص محمد، شكرا. زين زين زين. انا روح بكره، بعد بكره والله هيجي انا. क्या है बे؟ गाड़ी टीएमबी। आप को पैसे नहीं देना कोई नहीं होना, ਹੁਣ ਤਨਖਾਹ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਅਸਾਂ। अरबाब है नाराज थी तुसा हमारी जो लोड़ मेरे को गना वाले लेकिन ये हो गई कबड़ी। ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਕਰੇ ਮੈਨੂੰ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨਾ ਇੱਕ ਅਰਬਾਬ ਕੋ ਕੁੱਟੇ ਨੂੰ। तुसा कदा। ਅਸਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟੇ ਨੂੰ ਸੀ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ। हो। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁੱਟੇ ਸਾਂ। इतना कानून है। ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਾਲ ਕੱਟੇ ਸਾਂ ਤੇਰੇ ਅਰਬਾਬ ਦੇ। ये वाल जे नहीं तेरे भेड़ वाला सिर कट गई। ऐसे रहंदे। पाकिस्तान कितने सेठ से कितने से? देख सही। हाँ। दस से सही करन वाला। तू ही खाली चेहरा बना दी, इतने साल लग तैनू। उमर के नहीं ਹੁੰਦਾ। हाँ, इतने साल खाली लगी थे पुराना। मैं को अरबी नहीं आता, तुसा के वडे दफ्तर जो पढ़ियो अरबी वाला। ਅਸਾਂ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਆਏ ਵੇ, ਤੂੰ ਸਿੱਖਣੇ ਆਏ ਵੇ ਤੂੰ। नवी तो तू सीखू। ਹਾਂ। बाबा गाल है रे। ये पैसे घिन अपने। ਇਹ ਮੈਂ ਤੂੰ ਜਾਣ ਤੇ ਬਾਪ ਜਾਣੇ। ਇਹ ਵੀ ਘਿਨ, ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੇ, ਅਸਾਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਪੂਰੀ ਮੰਗਦੋ। ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟੇ ਸੋ। हाँ। खलास खलास। ना तो पाकिस्तान में गाल बुधो अरबाब उसी मैं ऐसा कुट्टे ਨੂੰ। ਅਸਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੁੱਟੇ ਸੋ, ਮੈਂ ਇਹ ਵਾਲ ਕੁੱਟੇ। हाँ। ना मतलब पागल है, पाकिस्तान थोड़ी हमारा आते। अच्छा रात दस पैसे जेब पर नहीं। ਅਸਾਂ ਇਹ ਰੱਖਿਆ ਦਾ ਕਿਉਂ? ਉਹਦਾ ਢਿੱਡ ਫੜੇ ਸੀ ਨਾਲ। ਇੱਥੇ ਲੁਕਿਆ ਪਿਆ ਉਹ ਸੀ ਤੇਰਾ ਅਰਬਾਬ, ਜੇਬ ਕੱਟ ਕੱਟ ਗਏ ਤਾਂ ਵਾਲ ਕੱਟ ਗਏ ਨਾ ਸਿਰ ਪਿੱਛੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਪੈਸੇ ਕਮਾਏ। ਸਨਾ ਜੀ ਰੱਖੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਥੀ ਗਏ। ਫੋਨ ਕਰੇ ਦੋ ਸੀ ਇਹਦਾ। हाँ। ਉਹਨਾਂ ਮਾਰੋ ਕहीं वो काम करो पाकिस्तान नवाज। छोड़ दे यार, ए तई दी गाला सुने मनुष है। 6 महीने थी गए, घर बार नब्बे दिन भूख। ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਰਜ਼ਾ ਚਾਹੀਏ ਤੂੰ ਵੀਜ਼ੇ ਕਟਵਾਉਂਦੇ ਉਹ ਜੇ ਬੰਦੇ ਫੋਨ ਕੀਤੇ ਉਹ ਥੋੜਾ ਮਸਲਮਾਨ ਜੋ ਨਾਲ ਸੀ। ਮਸੂਰ ਆਵੇ ਹੂੰ ਕੋ ਪਕੜੇ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ। उनको फोन कर, उनको फोन कर। हेलो अदा असा काम नहीं से करेंदे, अरबाब आया तनख्वाह नहीं सी दिता। आ आ ऐसा कुछ। आ इतना जल्दी से कुछ आवन, असा काम नहीं से करेंदे। अरबाब का पासपोर्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ठीक है बेटा। आज तो सिखाने हिंदू ही मुसलमान है। यार। वो है कि मुल्क कौन से के बैठे ये नहीं बैठे, बैठे। बैठे, हम इतना वक्त बंगाली नहीं है तुम्हारा ऐसा इतना काम वक्त नहीं करेगा। है। बाप ने बोला था वो आदमी को कैसा लेके आया, उधर काम नहीं कर रहा है। नीचे था बैठे। हम इतना टाइम नहीं है हमको यार, हम हमको ज्यादा मालूम है तुमको अदा उधर भाई काम भाई करने अदा का। बैठो बैठो। हम दूसरे ग्रुप में जाते हैं भाई। बैठ सही। बैठो बैठो बैठो। बैठो भाई बैठो। तुम हम हाँ भाई और सुनाओ। ठीक है, ये क्या रखे भाई? ये भाई ठंडी है, तुम्हारा अरबा भी हो जाए, टोपी नहीं दिया ना? अरबाब ने बोला था टोपी लेके जैकेट लेके दे दे। जैसा अरबा भी जैसा तुमने। हमको जैकेट दिया अरबाब। तुम उसका चमचा है ना? हमको दूर है भाई। तुम्हारे जैसे मासूम बहुत होते हैं, ये आदमी दोनों नहीं है। ये डाकू है मालूम है? हाँ। ये अभी अरबाब को भी मारने के लिए तैयार हो गए, बोला मारेगा। मैं इस लोग को रोका, अभी बात ज्यादा नहीं करो, तुम बंगाली है, तुमको ऐसे ऐसे काटेंगे। इसके साथ अभी कैची भी था। हम इसका पासपोर्ट हमारे को गिर जाएगा ये। पासपोर्ट नहीं मांगता ये। सबको देवे ना, सबको वैसे देने ठीक ना तो सवाला। अरबाब तनख्वाह दिया ना? ये तनख्वाह ये लोग वापस किए पैसा हाथ में हमारे। 6 महीना का तनख्वाह है, एक महीना दिया। कितना दिया? एक महीना दिया? एक महीना दिया। अरबाब को फोन करो, बोला हम लोग को फोन पकड़ो, हम काम कैंसिल करो, करें हम लोग। फोन नहीं उठा रहा अरबाब। तुम ऐसा बात की, तुम बदतमीजी में अरबाब के साथ। तुम कौन सा तंजीम वाला, सीधा बात करो। हम नहीं वाले यार। तुम बंगाली है क्या, ऊपर बात नहीं करना, पाकिस्तानी तुमको ऐसे खींच के रखेगा ये बेल्ट। हमारे ऐसा हम यार सीधा बात किया, अरबाब बदतमीजी में वो बड़ा था छोटा था। हम लोग उससे क्या बात किया? क्या बोला? उसको समझ नहीं आता हम लोग उर्दू। उसको बात करो भाई, हम लोग नए आदमी हैं। पैसा दो, मेरा पासपोर्ट दो, हम मुल्क जाएगा। पासपोर्ट और बाप को लो भाई, वो पैसा और बाप को लो, उधर पकड़ो। हम मसूल नहीं, हम पैसे का मसूल है, कम हम का मसूल है बस। तुम कम का मसूल है, तुम्हारा पैसा का मसूल कौन है? ना, तुम मसूल है? मसूल ये है। चमचा है, चमचा। हम चमचा नहीं है भाई, भेद भेद हम मसूल है यार। सारे भेजा कर लीजिए ना बाहर। उठाओ, उठाओ। तुम शैतानी कर रहे हैं? और बाप को ये तो तुम जो है, हम बड़ा है छोटा है तुम्हारे। उठो उठो इधर से उठो। मारेगा इसको। उठो निकल। हम जाएगा बाप तुम बंगाली इधर बात करने आए हम लोग हम से। जाएगा बाप को, तुमको अभी जाओ बोल जाओ जाओ अरबाब को बोलो। जाओ जाओ अरबाब को पासपोर्ट लेके जाओ। निकलता है ठोकेगा तुमको जाओ दो अरबाब को खाने में। पासपोर्ट लेके।